شوفوا هاد ليكزرسيس هنايا نقراو النص مزيان. يلا اش قالنا هنايا. Ahmed et Mariam ont décidé de vérifier expérimentalement la déduction de Newton. Pour cela, elles ont utilisé deux billes en verre, ça fait A et B, ayant le même volume V et la même masse. يعني اش غادي utiliser deux billes واحدة اسمها والأخرى B, de même volume et de même masse. Il abandonnant les deux billes au même instant. Au même instant, à l'instant t égale 0, sans vitesse initiale, juste sans vitesse initiale, d'une même hauteur h de sol. يعني بعد بجوج على le sol. بعد les deux billes بعد بجوج على le sol بواحد l'hauteur اللي تساوي لنا h. Ahmed est lâché la bille A dans l'air. Ça va? A, on dit qu'on dans l'air. Mariam est lâché la bille B dans un tube transparent contenant l'eau d'auteur H. يعني هنا فاش غادي يكون شنو هو لو ميليو هنايا والو لوتور اللي عندهم بجوج هي اش. الا جينا نشوفو هنا ليكسبيريونس اما راسمينها هنايا. بالنسبه لاحمد غادي غلاشي اش واحد لابيل ا فلير لوتور باش كاين هاد ا على لو سول هي اش. نفس القضيه مريم اش غادي دير؟ غادي تطلق لنا واحد ديك لابيل في واحد لو تيوب رومبلي بار لو. صافي يعني في هاد لابارتي هنا غادي نشوفو فلير نشوفو من بعد اش غادي نشوفو فيها وهاد لابارتي هنايا فلو. قالك à l'aide d'un dispositif convenable, Ahmed et Mariam ont obtenu le résultat suivant. قالك la bille A atteint le sol à l'instant TA. هادي فوقاش غادي توصلنا لو سول à l'instant TA تتساوي 0.41 seconde. و la bille B صافي atteint le sol à l'instant TB شحال تتساوي لنا 1.1 seconde. صراحة أنايا اللي رد البال هي من هاد الجوج باش نقولو خص بنادم يكون تاي يلاحظ شكون الأولى غادي توصل لهاد لو سول، واش لابيل أ ولا لابيل بي. صافي هادي راه لانسطون فوقاش غادي توصل صغير على هادي يعني راه أ غادي توصل صافي هي الأولى عاد من بعد توصلناش بي. الأولى اللي غادي توصل هي أ عاد من بعد غادي توصلناش بي. صافي ياك دوني لاكسيليراسيون دو لا بوزونتور صافي اللي هي الجي شحال تتساوي لنا 9.8. عطاونا لا ماس ندير هاد جوج ديال لي بين عطانا الفوليم ياك لا ماس فوليميك ديالو عطاوه لنا حتى هو. ردوا البال لونيتي كيلوغرام في متر موان 3. قالك on suppose que la bille A n'est pas sommée au cours de sa chute dans l'air qu'à son poids. يعني شنو هي لا فورس اللي غادي تخضع لهاش ديك لابيل ا هي لو بوا ديالها. صافي قالك لابيل بي est sommé au cours de sa chute dans l'eau à son poids P à le poids ديالها la poussée d'Archimède la force de frottement كاع هادو كاملين غادي يكون عندها avec K est une constante positive V vitesse de centre d'inertie ديال هاد لابيل. صافي يعني غادي نشوفو جوج ديال لي زيتود ليتود ديال هاد لابيل ا و لابيل بي. لا ديفيرونس بيناتهم هادي فلير وهادي فاش فلو. ولا لا ديفيرونس اللي عطاونا هنا في ليكزرسيس فلير لا فورس لو سول فورس اللي غادي تكون عندنا هي لو بوا هما اللي قالوا لنا هنايا ولكن فلو غادي يكونوا 3 ديال لي فورس. يعني شنو هو لا ديفيرونس ما بين هاد ليتود هما لي فورس ابليكي سور لابيل. لي فورس ابليكي سور لابيل ا ماشي هما نفس لي فورس اللي ابليكي سور لابيل بي. صافي هنايا لو بوا بوحدو اللي تيتابليكي على هاد لابيل ا وبالنسبه لهاد لابيل بي لي فورس اللي تيتابليكاو عليها كاينين ثلاثه. كاين البوا البوسي دارشيميد وكاين فلويد. علاش؟ حيت هنا هادي راه فلو هادي راه فلير. صافي يعني نحاولوا نرسموا هادشي اللي عندنا هنايا باش من بعد نكملوا ليتود ديالنا. يعني اش عندي انا هنايا جوج ديال لي بيل ا و بي راه ميم ماس ميم فوليم يعني يكونوا بحال بحال. تكون هادي بي وهادي اش ا. اش غادي يكون عندنا هنايا
هذا هو إكغيك بالنسبة لهادي أو، وهناياش هنا عندنا جي. بالنسبة لهادي دوك عندنا هو الأصول، هو الأصول. بالنسبة لهادو بجوج راه جايين مع، واش غادي نسقطو هاد لو سونتر دينيرسي غادي يجينا مع أو. بالنسبة لهاد لوتور هذا يكون هو اش. اش خصني نزيد هنايا، خصني نزيد هنايا هداك لو تيوب رومبلي بار بو. باش يكون عندي هنايا نكتبو لنا لو، وهنايا خلاص راح لهاد. صافي. يلا نشوفو ليتود ديالنا، نشوفو لي كيسيون لي عطاونا هنايا. بالنسبة لي دوني هاهما عندي هنايا من بعد راك نوتيليزيو. عاود عطاونا قالك ليتود دو موفمون دو لا بيل أ. ها لا كيسيون الأول قالك établis l'équation différentielle qui vérifie la vitesse de centre d'inertie de la pile A au cours de la chute. كيفاش غادي نجبدها deuxième loi de Newton. يعني راه شنو هو لو سيستيم étudié هنايا. La question, la partie 1. La question 1. اش قالوا لنا l'équation différentielle ديال هادي. يعني اش غادي نكتب système étudié. اش غادي نكتب هنايا la pile A. صافي. اش غادي نكتبو هنايا لي فورس ابليكي. صافي. باش نقولو ديما على حساب ليكزرسيس هو اللي تيعاوني، راه هما اللي قالوا لنا لا فورس هنايا. اون سيبوز كو لا بيل ا ني سومي او كور دو سا شوت دون لير كا سون بوا. يعني لو بوا بوحدو اللي غادي هنا. واش غادي نديرو هنايا نكتب بي اللي هو لو بوا ديال اش ديال هذا. يعني اش دابخي دوزيام لوا دو نيوتن، لوا دو نيوتن غادي نلقاو لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ايكال ام فوا اش جي. اش عندنا حنايا فورس وحده اللي كاينه اللي هي بي تساوي ام مضروبه في اش جي. غادي نحاول ندير لها الريبريزونطاسيون ديالها، ولا بي راه عارفينها. غادي نكتب هنايا اور بي تساوي لنا ام فوا جي. صافي. يعني اش غادي تعطينا هي ام فوا جي ايكال ام فوا اش جي. غادي نختزل بام وغادي نلقى ان اش جي ايكال جي. باش نحيدو لي فيكتور غادي نديرو لا بروجيكسيون سور او يكغيك. نرسمو بعدا بي ها هي. قال هنا البروجيكسيون اللي غادي نمشي نديرها ماشي البي، شي حاجه سميتها بي مبقاتش عندي هنايا جي. جي كيفاش تكون اللي هي شامبوزونتور، يعني تكون لتحت ياك. اش غادي نلقاو هنايا باغ لا بروجيكسيون سور. تشوف لاكس اللي عندك نتايا. هنا لاكس اللي عندنا هو او يكغيك. اش غادي نلقاو ان اش جي ايكال جي ماشي موا ايكال جي. علاش؟ حيت راه جي مع او يكغيك عندهم ميم سونس. صافي. ايكيفالون ديال اش عارفين على اش جي؟ عارفين على اش جي انها هي دي دو في يكغيك على دي تي. غادي نعوضها باش نلقى ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني دي دو في يكغيك على دي تي ايكال جي. هذه هي اللي تتسمى لنا ايكواسيون اش ديفيرونسيال. باش نبقاو عاقلين عليها. دي في يكغيك على دي تي ايكال جي، هذه هي تتسمى لنا ليكواسيون اش ديفيرونسيال. صافي. صافي. حنا جاوبنا على لي كيسيون الاول اللي هو ليكواسيون ديفيرونسيال. بالنسبه لا كيسيون الثانيه اش قالنا هنايا؟ صافي. اش قالنا في هاد لا كيسيون الثاني؟ قال كالكولي سا فالور دو لا هوتور اش. صافي. بغاونا لا فالور ديال هاد الهوتور اش. حنا اش عارفين هنايا؟ يعني فاش تجي توصل هادي لهنايا حنا اش عارفين؟ هاد اش الحاجه اللي عارفين لا ديوغي ولا لانستون فاش غادي توصل. راه عطاونا في ليكزيرسيس اللي هي تي ا.
يعني الانستون تي ا، يعني باش غادي نجاوب هنايا. شوف هذا نجاوبو هنايا لا كيسيون 2. اش بغاو هنايا كالكولي لا فالور ديال اش ديال اش، فالور ديال اش شحال من واحد هنايا. لا صراحه صافي غادي يوقف هاد لا فالور. هاد اش راه هي واحد لا ديستونس، واحد البوزيسيون. ديستونس راه عندها علاقه بالبوزيسيون، يعني خصك ضروري تمشي تقلب على لا غولاسيون ما بين البوزيسيون و لانستون. وباش غادي نلقاوها خصنا نمشيو نجبدو بعدا لا فيتاس، عاد ممكن نمشي من بعد نجبد هاد البوزيسيون. اش غادي ندير هنايا اون. شوف باش نجاوب على اش اش غادي نخدم دابا اون. تبع معايا مزيان. دي في يكريك سور دي تي، يعني داكشي اللي كتبنا في هاد ليكواسيون ديفيرونسييل ايكال جي. الوغ par intégration ديال دي في يكريك سور دي تي on trouve في يكريك. الوغ ولا دونك في يكريك شحال ديال نلقاو فيها، نمشيو نديرو لهادي البريميتيف ديالها. جي البريميتيف ديالها هي جي فوا تي حيت كونستون. ديما مبقاش ننسى لي كونديسيون انيسيال بلس لا فيتاس انيسيال. شناهي لا فيتاس انيسيال؟ هي في زيرو، في زيرو يكريك. يلا رجعنا ليكزيرسيس باش نقولو ديما ليكزيرسيس هو اللي تيجاوبني، وهذا راه شي حاجه تتكون معطيه لنا هاد في زيرو يكريك. هما اش قالوا لنا؟ قالك اون ابوندونون لي دو بيل او ميم انستون تيغال زيرو سون فيتاس انيسيال. يعني سون فيتاس انيسيال يعني هاد لا فيتاس انيسيال راه تتساوي لنا زيرو. يعني اش تبقى لنا هي جي فوا تي. واش غادي نزيد هنايا؟ اي باغ انتيغراسيون ديال اش ديال في يكريك اون تروف يكريك دو تي. شحال نلقاو في يكريك دو تي؟ يعني باش نلقى يكريك دو تي خصني نمشي نشد في يكريك ندير لها البريميتيف. شناهي البريميتيف ديال جي تي؟ هي ان دومي جي تي كاري. عاد دابا قلنا فاش تلقى تي البريميتيف ديالها هي تي كاري على جوج، هي ان دومي جي تي كاري بلس البوزيسيون انيسيال اللي هو يكريك زيرو. وخصني ضروري نمشي نقلب على هذا لي كونديسيون انيسيال. لي كونديسيون انيسيال ا لانستون تي غاز زيرو صافي على حساب هاد لا فيغور فين غادي يكون؟ غادي نطلقوهم في واحد لو طور شحال تيساوي لنا اش. هي اش عندك شي واحد يمشي يكتب لي هنايا اش. علاش؟ حيت راه تنمشيو لهنايا وتنشدو هاد لو بوين هنايا ونسقطوه على او يكريك. الا شدينا لهاد لابيل هنايا وسقطناه على او يكريك تجينا مع او. شنو هو لابس شنو هو هاد لوردوني ديال او؟ راه هو زيرو. يعني هادي شحال تساوي لنا؟ راه زيرو. باش ترد لها البال ماشي اش. شحال من واحد اش يدير تيمشي يكتب اش تيقول لك راه طلقناها من اش. فعلا طلقناها من اش، ولكن شكون اللي تيقول لنا حنا الكوردوني ديال هاد لو بوين؟ ماشي هي هاد اش، هو الروبير. حنا خصنا ضروري نمشيو للسونتر دينيرسي في هاد البلاصه هادي ونسقطوها على او يكريك. حيت نسقطها على او يكريك نشوف اش عطاتني صافي. الا مشينا سقطناها هنايا واش عطاتنا؟ اش راه عطاتنا جات مع او راه هي الزيرو صافي. يعني في التالي شحال تلقاو؟ هي واحد على جوج جي فوا تي كاري صافي. وحنا لقيناه. دابا اش غادي نديرو؟ حنا بحال خرجنا دابا جوج ديال لي غولاسيون. عقل على دابا هاد جوج ديال لي غولاسيون في يكريك ها هي الغولاسيون الاولى، الغولاسيون الثانيه يكريك دو تي. دابا حنا واش بغينا نجبدو اش. دابا نشوف شنو هي اش. الا جينا نشوف شنو هي اش، الا جينا نحسبو هاد لا ديستونس هاد اش، حيت الروبير هابطنا لتحت هو لابسيس ديال هاد لو بوين هنايا هي يكريك ديال لو سول على يكريك او. غادي نكتبها هنايا هي يكريك ديال اش ديال هاد لو سول موان يكريك او. بالنسبه لإيكريك ديال لو بوين او راه هي زيرو، يعني تتبقى لنا هي إيكريك ديال اش ديال هاد لو سول صافي. شنو هو هاد لا ديستونس اش؟ هي لا ديفيرونس ما بين. علاش ما درتش هادي ناقص هادي؟ خصني ندير ديما الكبير ناقص الصغير. راه هاد حيت موجه هذا لتحت غادي تكون هاد لا فالور راه كبير على هاد لا فالور. يعني غادي ندير هادي موان هادي. هادي هي اللي دي تكون اش لا ديستونس اش. وحيت ايكريك او راه تتساوي لنا زيرو تبقى لنا هي ايكريك ديال هاد لو سول. كيفاش غادي نجبدو ايكريك ديال لو سول؟ شناهي لانستون فاش هاد لابيل فوقاش توصلنا لو سول؟ اش من انستون؟
على حسب ليكزيرسيس اش قالوا لنا ولا على حسب لي دوني ديال هاد ليكزيرسيس ها هما. ياك لابيل ا atteindre لو سول à l'instant تي ا. يعني شنو هي هاد لانستون تي ا؟ هي ديك لانستون فاش هاد لابيل تتوصلنا لاش لو سول. يعني اش غادي ندير هنايا؟ شنو هي ايكغيك ديال لو سول؟ هي نخدمو هاد اللي خرجنا، نخدمو هاد لا غولاسيون اللي خرجنا ديال ايكغيك. يعني شنو هو المعنى ديال هاد لا غولاسيون؟ الا بغيت ايكغيك، المعنى ديال هاد لا غولاسيون الا بغينا ايكغيك خاص تكون عندنا تي. دابا انا بغيت ايكغيك ديال لو سول، حنا واش عندنا تي ديال لو سول؟ لا، يعني لانستون فاش وصلنا لنا هاد لابيل لو سول عندنا اللي هي تي ا. يعني اش غادي ندير انا هنايا؟ هي ان دومي، غادي نجي نكتب نيت هادي هي ان دومي جي فوا تي ا او كاري. ماشي عشوائيا جيت حطيت، راه انا باش نكتب ايكغيك ديال لو سول خصني لانستون فاش وصلتنا هاد لو بوين لو سول. شنو هي لانستون فاش وصلتنا هاد لابيل لو سول؟ راه وصلتنا على لانستون تي ا، يعني اوتيليزينا هادي صافي. يعني شحال اللي تعطينا هنايا؟ هي 1/2. جي شحال عندي فيها 9.8 فوا تي ا شحال عندنا فيها؟ شحال عطاونا في ليكزيرسيس في تي ا؟ ها هي 0.41 او كاري. باش غادي نجيو نحسبوها شحال اللي تعطينا؟ 1 مقسومة على 2 مضروبة في 9.8 مضروبة في 0.41 كاري. نلقاو هي إيكال 0.82 متر صافي، اللي هي 82 سنتيمتر. صافي، وحنا سالينا لابارتي الاولى، يعني اش هاد لا ديستونس اش شحال فيها، شحال لقينا في هاد اش؟ لقينا فيها 32 سنتيمتر. دابا غادي ندوز لابارتي الثانيه. اش قلنا في لابارتي الثانيه؟ ها هي قلنا étude de mouvement de la ville B dans l'eau. ها هي غادي ندير 2 étude de la ville ديال الموفمون ville B dans l'eau. يلا نقراوها نشوفوا هنا اش غادي نلقاو. Myriam a enregistré à l'aide d'un dispositif convenable l'évolution de la vitesse de la bille B au cours du temps. Il a obtenu le graphe représenté dans la figure 2. شوف هذا الجراف اللي كاين في représenté dans la figure 2. صراحة هذا هو الجراف اللي كاين في سميتو في الدرس في لا فيتاس اون فونكسيون دو تي. تلقاو ان لا فيتاس تزدنا اكسبونسيال من بعد تتولي لناش كونستون. Établir l'équation différentielle vérifiée par la vitesse de centre d'inertie de la bille B au cours de sa chute dans l'eau en fonction des données du texte. باش نجبدو هاد l'équation différentielle, la question جوج واحد، يعني نبغاو l'équation différentielle. كيفاش غادي نجبد l'équation différentielle du système étudié؟ شنو هي؟ لا بيل بي. لي فورس ابليكي، الا مشينا لي دوني راه هما عطاونا لي فورس ابليكي. لي فورس ابليكي سور بي اش غادي نلقاو؟ سون. شنو هما هاد لي فورس؟ الا رجعنا لي دوني هما قالوا لنا قالك لا بيل بي اي سومي او كور دو سا شوت دون لو لو بوا بوسي d'Archimède وكذلك الفروتمون فلويد. صافي، غادي نكتبوهم هنايا بي فيكتور و اف ا اللي هي البوسي d'Archimède واش اخر كاين عندنا هي بتيت اف اللي هي فروتمون. الا تنزيد لي فيكتور فروتمون فلويد، frottement avec le fluide. صافي.
يعني اش غادي نكتبو هنايا d'après deuxième loi de Newton. D'après deuxième loi de Newton, شنو هما لي فورس؟ لا somme ديال لي فورس extérieures égale M H. شنو هما لي فورس اللي هضرنا اليوم؟ كاينين 3 ديال لي فورس، يعني لو بوا P plus FA plus petit f égale MAG. باش ندير لهم الريبريزونطاسيون ديالهم ديال هاد لي فورس. الا شدينا كمثال، هذا هو لو تيوب اللي عندنا، نرسمو هنا، نحاول نرسمو، نديرو الريبريزونطاسيون. ولا هذا هو التيوب، هاد لو تيوب باش يكون فيه هنايا هنايا لو، صافي. هاديك لابيل بي هي بي. بالنسبة لي فورس اللي تيتابليكاو على هاد لابيل بي، قلنا تتبدا من هنايا فيغ لو با، ها هي بي، صافي. كاينه لا فورس بوسي دارشيميد تتكون فيغ لو هو، ها هي اف ا. وبالنسبة لا فورس ديال الاخر تتبدا حتى هي من لو سونتر، تكون كونتر لو سونس ديال الموفمون. هاد لابيل بي غادي تكون هابطه لتحت، هي يعني اف غادي تكون الفوق. يعني اش غادي نجي نكتب هنايا؟ باغ لا بروجيكسيون نديرو هنايا الريبير اللي عطاونا فاش نديرو البروجيكسيون، اللي هو هنايا او، نجيو هنايا إيكغيك. باغ لا بروجيكسيون سور او إيكغيك، اش غادي نلقاو؟ بي إيكغيك بلس اف ا إيكغيك، صافي، بلس بتيت اف. اش غادي ندير هنايا؟ الصراحة نضرب على هادي، نديرو لي بروجيكسيون هنايا. شوف لنا بي كي غادية مع او إيكغيك هي بي، شوف لنا اف ا كي غادي مع او إيكغيك يعني باراليل، ولكن سونس انفيرس يعني موان اف ا. شوفنا لو سونس ديال اف صغيرة، يعني هي موان بتيت اف ايكال ام اش جي. نعوضو، بالنسبة ل بي هي ام فوا جي، بالنسبة ل اف ا هي غو فوا في فوا جي، وبالنسبة ل اف هي موان المهم كا فوا في، صافي. هما كاملين عطاونا، وإلى هنا عطاتنا في كاري، صافي، ايكال ام. وبالنسبة ل اش جي في الدرس راه هي دي في جي سور دي تي، وهنا غادي تكون في جي. اش غادي نديرو هنايا باش نحاولو نكتبو هاد ليكواسيون ديفيرونسيال، نقادوها مزيان. المهم راه لحد الان راه سالين ليكواسيون، ولكن تنزيدو نبسطوها. نعملو هنا بالجي، بالجي امين اللي تبقى لنا هنايا ام موان او فوا في موان كا فوا في جي كاري ايكال ام دي في جي سور دي تي. باش نحيدو هاد الام هنايا نقسمو على كلشي على ام، دي تعطينا هي جي، نقسمو هادي على ام دي تعطينا واحد موان غو فوا في سور ام، يعني نديفيزي هادشي كامل سور ام موان كا سور ام في جي او كاري ايكال دي في جي سور دي تي. غادي تكون هادي هي ليكواسيون اش ديفيرونسيال، غادي نخليها هكا. وهاد دي في جي سور دي تي راه هي ا جي. اما نكتب دي في جي سور دي ولا ا جي، حيت يقول لي ليكواسيون ديفيرونسيال خصني نبين هاد دي في جي سور دي تي، صافي. نشوفو لا كيسيون اخرى اش قالنا فيها من بعد ليكواسيون ديفيرونسيال. من بعد ما درنا ليكواسيون ديفيرونسيال، ها هي. بالنسبه لا كيسيون الثانيه قالك الي دو غراف دو لا فيغور 2 ديتيرميني لا فالور دو لا كونستون ك. الا مشينا لهداك الغراف اللي عطاوناهم هنايا، اش ممكن نجبد من هاد الغراف؟ يعني نمشي لا كيسيون الثاني دو، ممكن نجبد منه في ليميت. يعني اش غادي نكتب هنايا؟
الحاجة اللي غادي نكتب هنايا d'après le graphe يعني هي تيقول لي الجراف، حنا الجراف ديجا عارفينه في الدرس. جوج حوايج اللي ممكن تبدلو منو في ليميت ولا طون. اش عندنا في ليميت شحال تتساوي لنا؟ هذه هي في ليميت فاش تنسقط، هذه هي 0.85 متر بار سكوند. اش غادي ندير باش، حيت هما لا كيسيون ديال اش قالك جبد كا، غادي نمشيو نجبدو ليكسبرسيون ديال في ليميت. يعني اش غادي نديرو dans le régime permanente dans le régime permanente صافي permanente اش عندنا في تتكون تتساوي لنا في ليميت égal constant. alors l'équation هاد l'équation différentielle اللي لقينا différentielle devient غادي تولي لنا على هاد الشكل. شنو هو الشكل؟ علاش غادي تولي لنا؟ بدي نعاود نكتبها في الريجيم بيرمانونت. نقول له غادي تولي لنا على هاد الشكل في الريجيم بيرمانونت. جي ان موان رو فوا في سور ام موان كا سور ام في ليميت كاري ايغال ديت في ليميت سور ديت تي. صافي. وحيت في ليميت راها كونستون، يعني هاد لا ديريفي راه ايكال زيرو، وتتبقى لنا هاد لا غولاسيون. ابارتير ديال هاد لا غولاسيون نمشي نجبدو كا ندي هادي منا، يعني تعطيني هي جي ان موان رو فوا في ام ايغال كا سور ام في ليميت او كاري. يعني شاش درنا؟ يعني شدينا ليكواسيون ديفيرونسيال في الريجيم بيرمانونت خدمناها في الريجيم بيرمانونت. هاش عطاتنا؟ صافي. اش بغيت نخرج انا هي كا. اش غادي ندير؟ غادي نخلي كا بلاصتها، ها هي كا تعطينا جي ان موان رو فوا في سور ام. عندي هنا مقسومة على ام، يعني غادي تولي مضروبة في ام مقسومة على شحال؟ على في ليميت او كاري. ونمشيو نحسبو نديرو ابليكاسيون نيميريك. جي هي 9.8 واحد ناقص بالنسبة للرو. نشوف هنايا في لي طوني اللي تعطاونا بالنسبة للرو تعطاتنا 1000 صافي، مضروبة في لو فوليم. الفوليم اللي تعطانا هنايا هي 2.75 في 10 أس ناقص 6 سور لا ماس اللي فيها 6 في 10 أس ناقص 3 صافي. حنا لقينا دابا هادي مضروبة في 6 في 10 أس ناقص 3 مقسومة على في ليميت. في ليميت راه جبدناها من الكراف اللي هي 0.85. نشوفو هادي شحال تعطينا. يعني عندنا 9.8 فوا ان موان تعطينا 1000. نشوفو هادي راه غادي شي كامل تختزل. عندنا هادي مع هادي غادي تختزل، يعني شحال تعطينا هنا؟ شحال تبقى لنا؟ هي 2.57 بالنسبة لتحت تولي لنا 6 فوا 6 فوا 10 على بويسونس موان 3 وهنايا 0.85 نديرو نلقاو في التالي 0.0 39. بالنسبة للونيتي ديالها فاش غادي نمشي نجبدها، غادي نجبدها من اف غادي تكون هي نيوتن على المتر كاري. المهم بديت خرجنا في التالي، المهم نيوتن على المتر بار سكوند كاري، يعني هي 0.0. الا بغينا نخرجوها مناش خرجناها هي نديرها هنايا. عندنا راه اف تساوي لناش كا فوا في كاري، دونك كا شحال تساوي لنا؟ هي اف على في كاري. بالنسبة لي زونيتي هادي بالنيوتن وهادي راه بالمتر بار سكوند، ولكن فيها كاري او كاري. اللي هو النيوتن خصنا نكونو ديما تنفهموه. النيوتن هاد لونيتي د نيوتن راه تتساوي لناش كيلوغرام في المتر على السكوند كاري. واش غادي يوقع لنا تختزلو بواحد السكوند كاري بواحد المتر وتتبقى لنا في التالي هي كيلوغرام سيغ متر. وهادي هي لا فالور ديال كا. صافي. هادي هي الطريقة باش غادي نجبدو القيمة ديال كا. يعني باش اوتيليزينا ليكواسيون ديفيرونسيال هي اللي خدمنا باش نخرجو كا.
يلا نمشي لا كيسيون اخرى اللي عطاونا تمايا من بعد ما جبدنا كاع قالك trouver l'expression ديال l'accélération à zéro de centre d'inertie de la ville B à l'instant t égale zéro en fonction ديال هذا déterminer يعني اش دير هنايا في لا كيسيون دو 3 اش بغاو لنا ليكسبرسيون ديال ا زيرو اون فونكسيون ديال اش بغاو لنا ديال جي ديال الفوليوم في ديال غو وكذلك ديال لا ماس. نفس القضيه غادي ندير هنايا يعني ا لانستون تي ايغال زيرو ا تي ايغال زيرو غادي نخدمو بليكواسيون ديفيرونسييل دو في يعني هذيك ليكواسيون ديفيرونسييل غادي نخدمو ا لانستون تي ايغال زيرو يعني اش غادي تعطينا في ليكواسيون ديفيرونسييل تعطينا هي جي عامل واحد ناقص رو فوا لو فوليوم سيغ ام موان كا سيغ ام بصح هنا ماشي في ليميت حيت راه تنخدمو ا لانستون تي ايغالاش زيرو يعني ما غاديش ندير في ليميت غادي ندير في ا لانستون تي ايغال زيرو او كاري ايغال دي في سيغ دي تي صافي. شنو هي دي في سيغ دي تي نحيدها دي في سيغ دي تي راه هي ا جي و ا جي ا لانستون تي ايغال زيرو راه هي ا زيرو يعني حيت تنبغي نخرج ا زيرو يعني تنمشي ليكواسيون ديفيرونسييل و تنديرها ا لانستون تي ايغال زيرو صافي. هاني مشيت فين ما لقيت في يعني مشيت في ا لانستون تي ايغال زيرو لا ديريفي ا لانستون تي ايغال زيرو ديك لا ديريفي راه هي ا صافي يعني كتبت لها هنايا ا زيرو دابخي هاد لا كورب في ا لانستون تي ايغال زيرو ا لانستون تي ايغال زيرو هي دي لا فيتاس تساوي لنا زيرو يعني هادي تساوي لنا شحال زيرو زيرو فهادشي كامل راه هي زيرو. الوغ اش غادي نلقاو هنايا ا زيرو ايغال زيرو فهادشي كامل زيرو فهادشي يعني هادي كاملة تعطينا زيرو شحال غادي تبقى لنا هي رو ماشي رو هي جي هي جي عامل ان موان غو فوا في سيغ ام وداكشي اللي بغاو ا زيرو ها هي اون فونكسيون ديال جي ديال رو ديال في وديال رو وديال ام ها هي صافي. نحسبوها الى شحال غادي تعطينا هي 9.8 واحد ناقص رو هي فيها 1000 لو فوليوم لقينا فيه شحال 2.75 فاش أس ناقص 6 و لا ماس راه فيها 6 فاش أس ناقص 3 يعني شي وقع لنا هاد 10 أس ناقص مع هاد مشى هي 9.8 واحد ناقص 2.57 مقسوم على 6. نحسبوها نشوفو لا فالور ديال ا زيرو شحال نلقاو فيها هي 9.8 فوا ان موان غادي نديرو هنايا 2.57 ولتحت غادي تكون عندنا 6 هنا ايكال وغادي نلقاو هي 5 تتساوي لنا هي 5.60 متر بار سكوند. هذا تيتسمى لاكسيليراسيون واش انيسيال من لي كاركتيرستيك ديال هاد الموفمون. التكمله ديال لا كيسيون اش قالنا هنايا في التكمله ديال لا كيسيون قالك ديتيرميني لو طون كاركتيرستيك اللي هي طون هادي غادي نجبدوها من الدرس يعني ديتيرميني طون اللي هو تيتسمى لنا لو طون كاركتيرستيك عقل عليها تسمع شي حاجه سميتها لو طون كاركتيرستيك في الدرس راه فاش شرحنا راه سميناها هي طون. اش نكتب هنايا اون ا زيرو في الدرس واحد العلاقه اللي هي تتساوي لنا في ليميت سيغ طون. الوغ من هاد لا غولاسيون غادي نلقاو ان لو طون كاركتيرستيك تيساوي لنا في ليميت هادو من العلاقات ديال الدرس اللي خصك تكون عارف. ا زيرو بالنسبه لا فيتاس ليميت دابخي لا كورب لقينا 0.85 وبالنسبه ل ا زيرو فاش حسبنا لقينا هي 5.6 ايغال هي 0 شحال 85 نقسموها على 5.6 هي 0.15 السكوند